السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عدت إليكم مجددا مع الجديد كما عودتكم، هذه المرة بوصفة سكري إيطالي، ملح وحلو كما هو معروف عن الغرب الجزائري والمغرب الشقيق. بالمناسبة نحيي إخوتنا المغاربة تحية من القلب إلى القلب. وصفتنا لنهار اليوم هي عبارة عن طاجين حلو يتكون من فاكهة ماهيش معروفة في لاكويزين أورينتال كويزين أو المطبخ الشرقي، معروفة فقط في لاكويزين أوكسيدونتال ولا ويسترن كويزين، المطبخ الغربي. راح نشوفوا هذه الفاكهة نكتشفوها مع بعض. إنها فاكهة الدلاع الأبيض أو البطيخ الأبيض، أصلها إفريقيا الاستوائية وإفريقيا الجنوبية، ومع ذلك فهي معروفة في المطبخ الغربي. نشوفوا تحضير هذه الوجبة على طريقتي، إن شاء الله يا رب تعجبكم. يلا نشوفوا المقادير مع بعض.